أحبتي، لا يمكن لصحتنا أن تتعزز وأن ننعم بحياة هادئة وجميلة بدون السعال. فما هو السعال؟ وما أهميته؟ وما هي أسبابه؟ وكيف نعالجه بالطرق الطبيعية وبدون الحاجة للجوء إلى استخدام الأدوية؟ أنا البروفيسور سعد جسابي، أخصائي كيمياء حيوية طبية وباحث في التغذية العلاجية والطب البديل. أحبتي، تعتقد الغالبية العظمى من الناس أن السعال ما هو إلا حالة غير صحية عابرة، لذلك يلجؤون إلى استخدام مختلف أنواع الأدوية من المهدئات والمقشعات وغيرها، وهذا غير صحيح، لأن السعال هو واحد من أهم الأركان الأساسية اللي تحافظ وتعزز صحة وسلامة الرئتين، إضافة إلى أنه مؤشر لحصول حالات مرضية خطيرة، خاصة مثلا أمراض القلب وأمراض الرئتين. فكيف يحصل السعال؟ السعال الحقيقة هو عبارة عن آلية مناعية فسيولوجية. هذه الآلية تحصل كرد فعل منعكس لطرد الهواء المحمل بالعناصر والأجسام الغريبة التي تسبب إشكالات صحية للرئتين والممرات الهوائية. كيف تحصل هذه الآلية؟ أولا، إذا نأخذ الجهاز التنفسي بشكل عام، الجهاز التنفسي مبطن بطبقة من الخلايا الطلائية اللي تحميه من المؤثرات الخارجية. هذه الطبقة الطلائية تتخللها مجموعة كبيرة جدا من الغدد المخاطية واللي تسمى بالجوبلت. خلايا جوبلت هذه مهمتها تطرح المخاط في حالة حصول إثارة مناعية. فهذه الطبقة الطلائية مع الغدد المخاطية الموجودة فيها هي من تقوم بحمايتنا من هذه الأجسام الغريبة. والسعال يحصل كرد فعل لتجمع هذه الأجسام الغريبة مع المخاط والتصاقه بالممرات الهوائية، لأنه المخاط عبارة عن مادة هلامية لزجة، فهذه تلتصق بعد ما تلتقط الأجسام الغريبة والجسيمات والدقائق اللي هي عبارة عن فيروسات وبكتيريا وغبار وغيرها من الدقائق الغريبة، يلتصق بجدران الممرات الهوائية، وبالتالي يضيق الممرات هذه، وقد يؤدي في حالة تفاقم الحالة يؤدي إلى الاختناق وعدم سلامة التنفس. فبهذه الصورة السعال يحصل كرد فعل مناعي، وهو طرد هذه التجمعات من المخاط ومن هذه الدقائق والأجسام الغريبة، وبالتالي مثل ما ذكرت قبل قليل يحمينا من كل هذه الأجسام الغريبة والعوامل المسببة للحالات المرضية. أحبتي، أن السعال ينقسم إلى عدة أنواع، وأهم 4 أنواع من السعال هي ما يلي. أولا، السعال الجاف، ويحصل هذا السعال نتيجة التحسس لأجسام حية وغير حية، مثل الغبار وحبات الطلع وبعض أنواع الفيروسات وبعض أنواع الروائح والعطور والبخور، لأن هذه فيها جزيئات كيميائية عطرية، وإضافة إلى بعض الروائح الناتجة من دخان الطبخ مثلا، خصوصا بالنسبة للسيدات الكريمات، أو دخان المصانع وغيرها. فيحصل هذا السعال التحسسي، وهذا يكون جاف ما مصحوب بأي رطوبة أو مخاط أو بلغم. النوع الثاني هو السعال الرطب، وهذا السعال يكون مصحوب بطرح مخاط وبلغم، وهذا يحصل نتيجة التهاب يحصل بسبب تراكم فيروسات مختلفة وبكتيريا في الممرات التنفسية،
وبعد ما مثل ما ذكرت أنا قبل قليل، هذا المخاط يلتقط هذه الفيروسات والبكتيريا ويمنعها من الوصول إلى داخل الرئتين. وهذا ما حصل في حالة الكورونا، لأنه فيروسات الكورونا بسبب أعدادها الهائلة فالتقط المخاط يعني كمية منها وعبرت البقية إلى وصلت إلى الرئتين وسببت الوفيات. النوع الثالث هو السعال المزمن، والسعال المزمن عادة ما يحصل للمدخنين والسيدات الكريمات اللي يتعرضون دائما إلى أبخرة الطبخ أو أبخرة المواد الغازية المحترقة. وهذا السعال إذا استمر أكثر من 8 إلى 10 أسابيع يعتبر مزمن، وبالنسبة للأطفال إذا استمر أكثر من 4 أسابيع يصبح مزمن. وعلينا الانتباه لهذه النقطة للأطفال، لأنه إذا تجاوز 4 أسابيع فإنه يتحول إلى حالة مزمنة ويتضيق في الشعب الهوائية ويتطور إلى الربو أو الأسمة. النوع الرابع أحبتي هو السعال، سعال الأطفال. ومثل ما ذكرت سعال الأطفال، والأطفال يتعرضون لحالة السعال أكثر من غيرهم لأنه يكون جهاز المناعة ضعيف وما يتحمل هذه الأجسام الغريبة. كيف نتخلص من هذا السعال بالطرق الطبيعية؟ أحبتي هنالك عدة طرق بسيطة جدا، وأرجو أن عدم المؤاخذة يعني إذا كثرت هذه الطرق، ولكن أحاول أجملها بكم طريقة. أولا أن نحافظ على الممرات التنفسية من يعني من الأجسام الغريبة وغيرها. هذا أولا. ثانيا علينا أن نستنشق، أن نعمل عملية الاستنشاق، وخصوصا بالنسبة للأطفال. والاستنشاق، أما بخار الماء يعني نضع بخار الماء في يعني في طنجرة أو في يعني شيء بسيط ونسخنه، وبعد ما يبدأ البخار يتصاعد نغطي الرأس ونبدأ ناخذ البخار عن طريق الأنف. هاي طريقة. الطريقة الثانية قد يكون الاستنشاق ببعض الزيوت، مثلا ناخذ خليط من زيت الكاليبتوز، ناخذ 3 قطرات من زيت الكاليبتوز و3 قطرات من زيت النعناع و3 قطرات من زيت الكافور، ونضعهم في طنجرة وفي ماء، وبعد ما يغلي نبدأ نستنشق، ولكن بعد غلق العيون. يجب أن نحذر أحبتي من تأثير هذه الأبخرة على العيون. المادة الأخرى اللي يمكن تخلصنا من السعال وتبقي المخاط والأجسام الغريبة تخرج بشكل أو بواسطة آلية حركة الخلايا الهدبية اللي موجودة في القصبة الهوائية. هنالك خلايا هدبية تتحرك بالاتجاه المعاكس لتطرد هذه الجسيمات، ولكن بدون حصول ردة فعل نفسي مناعية منعكسة وهي السعال. المادة الأخرى أحبتي هو الحليب الذهبي. الحليب الذهبي ناخذ كوب من الحليب الخالي الدسم أو القليل الدسم، ونضيف له 2 ملعقتين صغار من الكركم زائد النصف ملعقة من الفلفل الأسود، ونتركه إلى أن يغلي ونتناوله قبل النوم. هذه الطريقة. الطريقة الأخرى هو أن ناخذ خلطة أنه مي دافي ونضيف لها 2 ملعقتين صغار من عسل المانوكا. في عسل خاص اسمه عسل المانوكا، هذا يتميز بكفاءته الكيميائية العالية لأن موجود به مركب اسمه مثيل جلايوكسال. هذا العسل إذا ما موجود ناخذ العسل الطبيعي وليس المغشوش أو المصنع. المغشوش أو المصنع لا يحتوي على المثيل جلايوكسال،
فلذلك ما ينفع في تهدئة السعال. إذا ناخذ كوب ماء دافي ونضيف له ملعقة كبيرة أو ملعقتين من العسل المانوكا أو العسل الطبيعي. هنالك خلطة أخرى تحتوي على الزنجبيل. أحبتي، ناخذ مبروش الزنجبيل ونغليه لفترة قصيرة، وبعد ذلك نستخلص العصير وناخذ منه ملعقتين كبار زائدا ملعقتين كبار من المي الدافي، ونضيف لهم ملعقة صغيرة من الكركم ونصف ملعقة من الفلفل الأسود، وأيضا نتناوله بشكل مستمر مرة أو مرتين باليوم. هنالك أحبتي في وصفة أخرى أن ناخذ ملعقتين كبار من عصير الليمون زائدا ملعقتين كبار من عصير الزنجبيل، وملعقة صغيرة كبيرة، ملعقة كبيرة من عصير البصل، وعلى كاسة مي دافي، ونتناولها يوميا مرة أو مرتين. هذه أحبتي وصفات بسيطة وسريعة ومتوفرة بكل البيوت. وفي وصفة أخيرة وهي ناخذ مسحوق حبة البركة أو حبة السوداء، وناخذ مي مغلي بكاسة ونضيف ملعقة صغيرة من حبة البركة أو المطحون، ونضيفها فوق الماء المغلي ونغطيه، وأيضا نضيف لها عصرة ربع ليمونة ونتناولها مرة واحدة يوميا ونتخلص من السعال. أحبتي، أنا طرحت هذا الموضوع في هذه الفترة لأنه بداية موسم الشتاء، وأكثر ما يتعرضون لحالات السعال هم الكبار بالعمر والأطفال، فأرجو الاهتمام والعناية، لأنه السعال بكثرته راح يسبب مشاكل أخرى، يسبب مثلا الفتق، أو يسبب مشاكل الحجاب الحاجز، أو يسبب احتقان في المجاري التنفسية، أو احتقان في البلعوم، وبالتالي هذه مشاكل تكون يعني صعبة العلاج ويعني تستمر لفترة طويلة. أحبتي، الحلقة تتكون من جزئين، هذا الجزء خاص بالسعال، الحلقة الثانية وهي الأهم واللي تتعلق بالمخاط اللي يسبب السعال، المخاط والبلغم اللي يسبب الفيروسات والبكتيريا والأجسام الغريبة، واللي تسبب مخاطر للجهاز التنفسي وخاصة الرئتين. فأرجو انتظار الحلقة القادمة وهي بعد 2 أو 3. تحياتي أحبتي، وأرجو أن لا تنسونا باللايك والشير، ويعني أي استفسارات أي تعليقات أنا مستعد أن أجاوب عليها، وأن يعني أساعدكم بأي موضوع. تحياتي أحبتي، والسلام عليكم.